مرحبا بكم خوتي خواتاتي، مرحبا بفيديو جديد على قناتكم قناة مصطفى او بي اس اللي تتخص بالاستعداد لمباراة التعليم أساتذة أطر الأكاديميات. بالنسبة اليوم غندويو على لا بلانيفيكاسيون اون او بي اس اللي تتخص المجال اللي كاين في التوصيف، مجال الفرعي واحد اللي هي بلانيفيكاسيون دي زابرونتيساج اون او بي اس et planification et gestion des sports scolaires. في هذا المجال الفرعي ثلاثة تيخص بزاف اس لا اس اس هي الجمعية الرياضية المدرسية اسوسياسيون سبور سكولير. هاد الفقرة ديال اليوم تتخص بشكل كبير بلانيفيكاسيون دي زابرونتيساج اون او بي اس، مجال الفرعي واحد. لو كتجي اول مره كتفرج فيا وبغيتي تبريباري معنا متنساش دير ابوني تفعل الجرس. كان شي موضوع بغيتيني ندوي عليه متنساش خليه تحت في كومونتير، ومتنساش دعمونا بجيم باش تشجعوني على تقديم افضل ان شاء الله. المهم بداو على بركه الله. فوالا كما تشوفون العنوان لا بلانيفيكاسيون اون او بي. شنو هي بلانيفيكاسيون؟ بشكل مختصر هي داكشي اللي تيدير استاذ في الدار قبل ما تيجي الحصه. استاذ ديال الرياضه، استاذ ديال لو بي اس ما تيجي الرياضه تيدير واحد بلانيفيكاسيون ديال الحصه ديالو، سوا ديال الحصه ديالو الا دوينا على الحصه، سوا الموديل ديالو ولا السيكل ديالو الا دوينا على السيكل، سوا الموديل اللي غدويو عليه تقسيمات من بعد. حساب لي زوبي، هاد البلانيفيكاسيون جاتو لي زوبي 2007 اللي تتخص الثانوي التأهيلي، و 2009 اللي تخص الكوليج. زوبي ديال 2007 2009 شنو هو؟ سي لو بروغرام ناسيونال اي لو ريفيرونس دو ديسيبلين. علاش جا؟ باش تيعاون الاستاذ تيوجهو اش خاصو يدير، بحال هو لا باز ديال الاستاذ، واللي تيقول لك اش خاصك دير، شنو هو الكومبيتونس اللي خاصك تعتمد عليهم، كيفيه التنقيط، بحال هو واحد السومير ديال الاستاذ تيعاونو. لو كور دونسينيومون élaborer son projet pédagogique. فاش تبغي دير projet pédagogique تعتمد عليه en s'occupant tout simplement du choix des compétences visées. هما اللي تيقول لك compétences اللي خاصك تفيزي في شاك موديل. اللي ما تعرف شنو هو موديل، مثلا موديل ديال الباسكيت، موديل ديال الفولي، موديل هو ديك الرياضه اللي تدير ديزا بي اس ا en fonction de l'infrastructure de l'établissement et de la pédagogie employée. وتيقول لك شنو هما الاساليب اللي خاصك تستعمل. لو بروفيل دو سورتي، شنو هو البروفيل ديال التلميذ اللي خاص يخرج نهاية السنة. او تي اي اوبجيكتيف تيرمينال انديفيدويل، et les deux modules OTC اللي هو اوبجيكتيف تيرمينال ديال السيكل، مثلا السيكل باسكيت اوبجيكتيف تيرمينال اللي خاصك توصل ليه على حساب النيفو سكولير. De chaque niveau scolaire sont fixés dans le programme national اللي هو لي زوبي، هو اللي تيوجه الأستاذ. هنا comment concevoir l'ensemble de PS selon les OP. Objectif terminal d'intégration ولا individuel، هو البروفيل حنا اللي باغيين في نهاية السنة. لو تي اي، من لو تي اي تنبداو نشوفو الموديل. موديل سوا مثلا موديل كاين الاول والموديل الثاني، والهدف اللي باغي نوصلوه ليه مثلا في الدورة الأولى تيكونوا جوج، هدف اللي وصلوه للدورة الأولى، هدف اللي باغي نوصلو ليه في الدورة الثانية. باش نشوفو الموديل غنمشيو لي زوبي ديال 2007. تلقاو مثلا هنا بالنسبة لترون كومان موديل 1 l'équilibrage moteur et l'intégration par le sport. تنشوفو هاد l'équilibrage فين كاين، مثلا concevoir l'équilibre et la correction des positions des corps dans l'activité pratique. خاص التلميذ كيفاش مثلا يتنقل بكرة بليكيليبر، كيفاش يجري بإكيليبر، كاين اللي تيجريهم ماشي بإكيليبر. مثلا gestion de l'effort، موديل 2 gestion de l'effort physique، خاص التلميذ يتعلم كيفاش يجيري l'effort physique. gestion des ressources individuelles pour une meilleure réalisation possible، مثلا تنشوفو كيفاش جيري ليفور مثلا في كورس اندوري. هكذا غنمشيو مثلا لي زوبي، ناخدو مثال من لي زوبي. بروميير اني كوليج، هنا كورديناسيون موتريك اي كورديناسيون فيزيك، مثلا في الجري كورس فيتيس كورديناسيون هي مثلا
كيفاش سانكرونيزي ديال كورديناسيون سانكرونيزي مثلا يديه مع رجليه، فهمتي. بالنسبه مثلا موديل دو اكسبلوطاسيون دو ليسباس دون توت سي ديمونسيون، كيفاش يستغل ليسباس ديال التيران مزيان، كيفاش يديبلاصا. المهم بعد ما فهمنا شنو موديل هذا تلقاه في لي زوبي، كما هنا كاينه في الصفحه 15 وكاين في الصفحه هنا كاين في صفحه 10 و11. المهم غتلقاو في هذا compétence spécifique au module. من هذاك تنشوفو compétence spécifique au module، تنمشيو تنصايبو كل رياضة تيكون 3 سيكلات على حساب هاديك compétence حنا اللي اختارينا. تمشيو تيكون بروجي سيكل مثلا راهي خاصها تكون رياضة جماعية رياضة فردية، بروجي سيكل 1 بروجي سيكل 2 بروجي سيكل 3. اوبجيكتيف تيرمينال دو سيكل هو الهدف اللي باغي نوصلو ليه في السيكل. مشيو لي زوبي باش تشوفو. مشى اوبجيكتيف تيرمينال دو سيكل، نشوفو هنا بروغرام ناسيونال دانسونيومون بالنسبة ل 2009 ناخدوه كمثال. تجي هنا على حساب كل سبور، مثلا لي سبور كوليكتيف دو ماركاج دي ماركاج اللي هما الباسكيت فوت هوند. L'élève de première année doit pouvoir conserver la balle et participer au jeu collectif pour gagner la rencontre. خاص التلميذ ديال première année يحافظ على الكرة ويلعب بشكل جماعي. هنا كذلك بدوزيام اني تخوازيام اني، وكذلك في لوزوبي 2007 تلقى لي زاني اخرين في الطابلو. مثلا هنا الا مشينا الرياضات اتليتيزم، l'élève deuxième année doit pouvoir organiser le mouvement de corps et adapter l'effort pour consolider les habilités, améliorer un niveau de performance. خاص التلميذ ديال دوزيام اني اورغانيزي الموفمون اللي يديه مع رجليه ويعطي واحد ليفور مناسب باش لي زابيليتي يامليوري النيفو ديالو. والبيرفورمانس شنو هي بيرفورمانس؟ هو داكشي اللي تحقق. مثلا كان تيدير في 100 متر 9 ثواني ولا 10 ثواني وشي حاجه تولي يدير 9. وكذلك مثلا في التنقاز كان تيدير 2 متر يولي يدير 2.5. هادشي بالنسبه ل اوبجيكتيف تيرمينال دو سيكل. تكون فيه واحد كومبيتونس كونسيبتويال، كومبيتونس تتفيزي واحد مثلا واحد نيفو، كومبيتونس تتفيزي واحد كومبيتونس بروسيدورال، واحد كومبيتونس كومبورتمونطال. هادشي تديرو تتقاسم كل سيكل يكون فيه دي سيكونس. مثلا في الاول تنخدم معاهم باس، مثلا عندنا كونسيرفاسيون كتحافظ على كرة، واحد 3 الحصص الاولين السيكل تيكون فيه تقريبا 12 حصة، بين 12 و 10 ولا ما عرفت 8. السيكونس مثلا 3 السيكونس هي مثلا تتقسم اما تيكون من 2 الحصص حتى 4 الحصص. مثلا تندير 3 الحصص تخدم معاهم باس مزيان. سيكونس 2 تنخدم به اوكيباسيون دي زيسباس ليبر باش يعطي الحلول لصاحبو. سيكونس 3 تنخدم معاه لي باس لونغ. كذلك باش نوصلو ديك الهدف اللي هو كونسيرفاسيون، هما تنقسمهم ديفيرونت سيكونس اللي تنخدم فيهم مجموعه ديال لي كومبيتون. وهاد السيكونس تكون فيها سيونس دابرونتيساج، تكون فيه 3 سيونس دابرونتيساج هي الحصه. سيونس دابرونتيساج هي حصه. هاد الحصه تكون فيها مثلا تدير لي دو سيتوياسيون ولا دو طاش. مثلا السيتوياسيون الاولى فيها 10 دقائق هادوك بارتي فوندامونتال، السيتوياسيون الثانيه 10 دقائق وتدير لهم سيتوياسيون دو ريفيرونس هي 10 دقائق. طاش هي هذاك الشيء اللي طلبتي من التلميذ يدير. وسط الحصه راه طلبش منه طاش وحده، تدير بعد ديك بارتي انيسيال اللي تشوف فيها التوني والغياب ولي شوفمون. عاد دوز بارتي فوندامونتال تكون فيها ديك سيتوياسيون 1 اللي تدوموندي فيها واحد الطاش، عاوتاني سيتوياسيون 2 ولا سيتوياسيون وحده، هذا سيتوياسيون دو ريفيرونس اللي تدير فيها ماتش. المهم objectif terminal d'intégration. Une métacompétence شنو هي objectif terminal
دانتيغراسيون، هي واحد مجموعة ديال الكومبيتونس اللي حنا بغيناهم يكونوا في التلميذ في الاخر ديال chaque niveau scolaire. Une métacompétence qui décrit un profil de l'élève à la fin d'une année scolaire construit par les deux modules الدورة الأولى والدورة الثانية de chaque niveau scolaire بالنسبة لكل سنة دراسية. لو موديل شنو هو définition ديالو؟ unité d'apprentissage permet d'acquisition d'une ou plusieurs compétences en fonction de population scolaire. Le module est composé de 3 cycles كما قلنا هنا موديل، هاهي موديل بحال هذا موديل او تي سي بروجي دو سيكل هو هاد موديل tu composé de 3 cycles هما هادو، هاهي بروجي سيكل 1 بروجي سيكل 2 بروجي سيكل 3 3 cycles contenant chaque 10 à 2 من 10 حصص، كل سيكل فيها من 10 حصص حتى 12 حصة، من 30 ساعة إلا جينا نحسبوها بالسوايع من 30 ساعة حتى 36 ساعة. أولى إعدادي كما قلنا هي في لوزوبي بالعربية، المجزوعة الأولى التنسيق الحركي والتوازن. دابا دزنا السيكل، شنو هو السيكل؟ لو سيكل est un ensemble de séances، مجموعة ديال الحصص ديال l'apprentissage de la même unité sportive ديال نفس الرياضة organisé dans une séquence d'apprentissage اللي قلنا هما مثلا عندك انت داير 12 حصة في السيكل اللي قلنا تكون بين 10 و 12 على حساب نتا وعلى حساب الوقت وعلى حساب انت اختاريتي. سيكونس تتكون فيها 3 حصص تختار نتا من كل سيكل تيكون فيه من 2 حتى 3 سيكونس او ماكسيموم. OP 2007 un cycle est long de 10 à 12 séances d'observation ضروري غادي تكون séance d'observation هي اللي تشوف فيها النيفو ديال لي زيليف، سيونس تيوريك اللي تتعطيه فيها القواعد تتعرفهم بالرياضات تتسولهم واش عارفين واش ما عارفينش تعطيهم مجموعه ديال المعلومات. سيونس دابرونتيساج هما اللي تتعلم فيهم، و سيونس ديفاليسيون الى الاخر هي ديال الامتحان. تو لي تو اي اورينتي فيغ لوتي، هاد السيونس كلهم تيهدفوا اوبجيكتيف تيرمينال دو سيكل، هدف هادشي كله باش نوصلوا اوبجيكتيف تيرمينال دو سيكل. دوك لي زوبجيكتيف تيرمينال كلهم تيهدفوا اوبجيكتيف تيرمينال دانتيغراسيون، هو البروفيل ديال اللي باغيين حنا في الاخر. لا كومبيتونس اي لو موديل، عندنا مجموعه ديال الكومبيتونس خاصنا نوصلوا ليهم. هاد البروفيل ديال اللي هو في الاخر ديال السيكل اللي هو لو تي سي اي لو موديل، الهدف لو موديل. حيت حنا الهدف ديالنا ماشي تعلم الرياضه، الهدف ديالنا هو هذا مثلا استغلال الفضاء في جميع ابعاده، تنسيق حركي، توازن واحترام اخر. حنا باغيين مواطن صامت، باغيش حنا تيعرف اي تعلم، ولكن الهدف هو نقل. شنو هو الهدف ديال لو بي اس؟ هو نقل القيم عن طريق الرياضه. لو سيكل dans les OP 2007-2009 peut constituer 2 à 3 séquences كما قلت لكم قبيله. chacune a un objectif bien déterminé. مثلا في الاول تخدم باس، ثاني تخدم utilisation des espaces libres، وفي الاخر تخدم باس لونغ ولا. المهم الخوت كان هذا هو الفيديو، غنوقفو هنا باش ما يجيش الفيديو بزاف طويل. غنلوح في بارتي 2 وراه هادي اون باراليل مع الفيديو في لاشين ديالي. المهم تفرجوا في بارتي 1، تفرجوا حتى في بارتي 2 اللي فيها معلومات قيمه، وغنزيد حتى بارتي 3 باش نساليو مع هذا المجال الفرعي اللي تيخص بلانيفيكاسيون اون بي اس. الا كانت اول مره كتفرج فيا ما تنساش دير جيم وابوني تفعل الجرس باش يوصلك كل جديد، تخلي شي كلمه زوين في كومونتير. الا كان عندك شي تساؤل ولا شي حاجه بغيتي ما فاهماش وبغيتي ندوي عليها خليها في كومونتير، راه تنقرا كومونتيرات. تلقاو كان معكم مصطفى استاذ التربيه البدنيه من قناتكم قناه مصطفى بي اس. الى اللقاء في حلقه قادمه. تشاو.